والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. This is عبد القادر also known Dead One in Dark Souls. نكملوا معاكم ال gameplay. Bon، راني هنايا في the chamber، هذه chamber نروحو ال Firelink Shrine باش نكملوا ال gameplay تاعنا. نتلاقاو في Firelink Shrine. بركة رانا جبنا ال Lord Vessel ودرناه في بلاصتو. ثاني جبنا ال soul تاع Fire Keeper، Bonfire Keeper انستاسيا. ها هي وين المسكينة. نروحو في واحد المهمة، نروحو ل New Londo Ruins. على واش نروحو تما؟ نروحو باش نجيبو the very large ember، باش نديرو باش ال weapons تاعنا upgrade، نديرو لهم upgrade plus 15. هذه البلاصة معروفة بال ghosts. ها نروحو هذا ال lag هذا يا والله. هي من ال game هذا اللي كان Firelink Shrine، ما فهمتش اش صرالو، راه واقيلا وين هو. هاي كيما هذا المسكين. هاي كيما هكا باري شحال outstanding deadly وثانية ممتعة على بالك، تحس روحك. وأنت ما الذي تفعله هنا؟ هيا ابتعد، ابتعد عن هذه لي، هذه متاعي ال Estoc. هذو لا حول لهم ولا قوة المساكين. Bon باش ندخلوا لهاد البلاصة لازمنا واحد ال item، خاطر كاين هنايا. واش كاين هنايا؟ لازمنا هذه The Transient Curse. على واش Transient Curse؟ صبروا قبل. لي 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 لي. لا لا نديرو ال Covestis ونشوفو. مازلنا خفاف مليح. هيا مليح، خطاك هذا ring، the ring of favor and protection. كي نقلعوه break ونديرو هذا transient curse. كاين هنايا phantom الاشباح، هذه في New Londo Ruins، وهذوك ال phantoms ما نقدروش نقتلوهم لو كان ما نديروش هاد العفسة هذه. هيا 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 هيا. هيا مليح مليح مليح. نشوفو اونكا. هنايا راه كاين لي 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 لولو لا لا. هنايا كاين Fire Keeper soul. هما هنا الشباب. أين أنتم؟ هيا تعال تعال، نحن أصدقاء. ها Fire Keeper soul. وهذه هذونا كي نقتلوهم يعطونا transient curse. اذا ما عندناش اني وريتكم منين نجيبوها على الاول free. اذا ما كانش تروحوا تشروها من عند ال female في ال Undead Burg، بصح نجيبوها free خير. تباع 4000 soul normalement. Bon sword راني داير side boulder sword، وثاني ال shield تاعو Estoc. هذه قادرين نعطوها الحس منه. Our favorite weapon هي ranged weapon. وراهي plus 10 plus 10. Ha ha ha, I killed you. Oh, malgré كيما راكم مازلنا خفاف. معاولين نديرو لي ال gang bang. Oh c'est pas vrai. هذوما من جماعة ال gang bang هذو، شتو هما؟ Damn. Triple baby. That's triple. Yeah. Oh, contraption does not move. نشوف شنو ندير. ال area هذه ال boss تاعها يقولوا له Four Kings. الله ما على بالي لا سموها Four Kings، بصح كي تقاتل شغل king واحد ويتعاود برك هذا ماك. أنا أترونه أنه يا come on don't be shy. هذه شنو؟ Parrying dagger مليح، تكيبيه في اليد la gauche دير بيه ال parry. Yo! Transient curse. Yeah, transient. راهي تكملة، لذا toujours تفقدوا الدعوة. Lord Soul of the Nemesis. صح راكم تشوفوا في هذاك راني. اوه لا في ما طولوا الحس منا. كملت transient curse تو كانش له damage، ما نقدروش نديرو له damage. هيا بنا، هاي تعال إلي. وين راح هذا؟ يا صاحبي لو كان نلعبو معاك حنايا. يا حسرة، هيا نروحو منا وخلاص. Speed run. وين راهم هذو ال ghosts؟ ايوه هاكا كاين. ليه راح هنا، راح هنا. I need نديرو here؟ يا come on, come on, come on, come on. مليح، صح. نروحو نشوفو هنا وش كاين. Oh là là, oh là là, very close. Ah, we didn't kick the ladder. إنها غلطة فادحة، سوف تكلفنا الكثير. نعم، سوف تكلفنا الكثير. شتو هذاك ال treasure؟ معليش، ال risk هو خلاص. ولا لا، نعم نعم، الجزائري كاع ما تخافوش عليه في هذو الصوالح. بانشو لديه الحل. يا ذكريات الطفولة. اي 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 اي، بالخف. Kick ladder هكا كاين باش ما تحشاناش. Transient curse راها مازالت. Transient curse. اروح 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 اروح، هيا بينا، هيا هيا، راني شفتكم. هيا ال mansion هذه واعرة، واعر ولا واعرة كيما تحب. منين خرج هذا؟ اوه شتو؟ هذا واحد اعطينا له الحس. Transient curse. Snipe him with the bow كيما هكا خير. وندخلوا لهذا. لا، ال building هذه شحال واعرة هذه. ال building هذه واعرة بزاف كاع. عمي. هاي اي. نقوهم قاع هنا. Yeah, baby. You are too far. اقترب، لا تخاف، اقترب. أنا صديقك فقط، اقترب. أوه، لست صديقك ولست صديقي. Oh baby. منا واش كاين منا؟ Green Titanic chart. Let's green Titanic chart. Last soul of a nemesis. I think that is Nemesis. This is Nemesis. ولو شنو؟ والي Nemesis, Nemesis, Nemesis soldiers, Nemesis soldiers. من وين يدينا؟ يدي من ومنا. هذا ال treasure تاع قبيل. Oh, curse biting. Curse bite ring. نطلعوا لفوق، نطلعوا لواحد ال NPC تما. Well, this is a surprise. I get few visitors, save for ghosts. You have the Lord Vessel. Yes, I have. Very impressive. I know exactly what your intentions are. You seek the four kings whom I guard over. This is the key to the seal. Thank you. The four kings slumber in the deepest chamber of the ruins. Use this key to break the seal and open the floodgates. Oh, and do not forget, the dark wraiths reside in a dark void called the Abyss. But the Abyss is no place for ordinary mortals. Although, long ago, the knight Artorias traversed the Abyss. If you can find him and learn from him, the Abyss may prove surmountable. Hello there. The key to the seal is now in your... ايه على بالي، بس هذا انا نشوفه كاع. Purchase item ب1000 يتباعو. Resist curse. ما كانش حاجة interesting. New كانش حاجة Londo was interesting. sacrificed to contain the dark wraiths. Mark my words, the dark wraiths are the enemies of man and any. هيا نكملو، هيا هيا هيا. هاي. كان secret door منا ولا كانش؟ نروحو نهبطو. لازم نجيب ال very large amber. نشوفو منا وش كاين. لا هبلناش. Humanity. لقد رأيتك. أيوة. Right, ring of sacrifice. Too high. ننزلو من هاد الجهة وخلاص. مليح. نروحو ناكتيفو عندنا ال key to the ruins، اكتيفوها. Use it key to the seal. هيا روحوا نجبدو هذه ال elevator. هذا هما ال seals. Seal عندك. Look at the view. شوف corpse معمر بال corpse. Oh, Dark Wraith. Dark Wraith. Standing هذو soldiers. Come on. Yeah. نديرو ال change، نديرو تعديل خفيف بركة، نديرو هادي ونقرو هادي ونكملو. Dragons ولا drakes. نبقاو في ال mission تاعنا، وال mission تاعنا هي to get the very large amber. خاطر Four Kings ما نقدروش نروحو لهم، لازمنا واحد ال ring، وهذاك ال ring نجيبوه من عند السيف ثاني، outstanding boss ثاني. ها ها ها، عندهم dark hand هذونا. هذه راهي shield هذه. Wow, kick me. Oh damn. Killed you. Large soul of the proud knight. يجي دي البلاصة قاع proud. طا كويس اني شتك. وهذاك المخلوق. I will deal with the dark with huge problem. هي مليح. Oh, مزية مزية. واميك هذه تاعو. هي وداعا، كملنا معاه. Dark Hands. مليح. مازال ما نروحو ثما، نضربو طلع هنايا. هذا فوق نروح اروح. ما نريسكوش معاهم قاعد. اي كمان ثاني تشانك. وهذا treasure. ثاني chunk ثاني. Shift item منا. Cracked red eye herb. Oh, dark waist shoulders. ايه كان والو. معليش مليح هكا، عاود نرجع هنا. هدوء قاتلة. واحد العفسة بركة. Consume humanity. من هنا ما رحناش منها. وي يا سيدي هي. اروح اروح. مع الأول. Humanity. وهذه وين؟ صاي الجهة الأخرى اللي ما رحنا لهاش. Oui. المهم هذه هي الطريق نتاع جبنا هذيك ال treasure. Soul of brave warrior. Very large ember. نقدروا نقولوا mission accomplished. بصح مازال نديرو infiltration لهذه ال area. غادي نعودو من جينا. نسمع في ال armor نتاعو بصح ما مازال. زوج مع بعض. خطأ فادح. كي نديرو معاهم دوك هادو غادي الهربة تسلك وصايب. Zweihander هيا مخير فيكم يتقتل دوكا. ها ها Zweihander هو صاحب المهمات الصعبة. اروح اروح انت يا اروح. كملتنا ال Estus. نكونسومو ال humanity. طولنا في هذه ال episode. Oui معليش كان بان. اوه وداعا. مازالوا كاين ال character تاعنا راه فيه بزاف. شوفوا واش كاين هنايا. كاين chunk. نروحو ما الذي تفعله هنا؟ ال soldiers هادو تاع كويت. ايه يسرقوا ال humanity. وداعا. أخيرا أنا human. هذا هو الطريق إلى Four Kings. نشط واحد ال item. طريقها من هنا صح. الصوت normalement هذه هي المنطقة كامل، كملنا معها. نعم كملنا معها. نعاودو نرجعو. Yes. لا وين لاحتنا؟ هيا معليش نروحو. نروحو هيا رانا كملنا New Londo Ruins، مازلنا ال boss بركة نتاعها مازال ما نروحولو. المهم like the video if you like it, dislike it if you hit dislike if you dislike it, and thank you very much على المتابعة تاعكم. تهلاو في رواحكم.